بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا عالم الطيور؟ أنا اشتقت لكم كثير. اليوم درسنا راح يكون في مادة الرياضيات. نفتح كتاب الرياضيات وبدنا نحل تمارين على الرقم اللي أخذناه المرة الماضية وهو الرقم 3. اقرأوا معي زي ما تعودنا نقرأ أيام الأسبوع. اليوم هو الثلاثاء. تاريخ اليوم، إيش هذا الرقم اللي أخذناه سابقا؟ 3. تاريخ اليوم 3 شهر 11 سنة 2020. إذا أخذنا المرة السابقة الرقم 3. نفتح كتابنا الرياضيات على هاي الصفحة، بدي أحلها أنا وياكم. هاي شفتوها؟ نبدأ. تعلمنا كيف نكتب الرقم 3 وحكينا هو عبارة عن كرش وكمان كرش. حكينا الرقم 3 أكل 3 تفاحات وصار عنده كرش وكمان كرش. نبدأ يا ماما. هون عندنا تمرين أتعلم وأخطط. بدنا نخطط على الرقم 3. تعلمنا إنه نمشي على النقاط، نحط إيدنا على نقطة البداية، نبدأ نمشي مع النقاط ونعمل كرش وكمان كرش. بيطلع لنا إيش صار عندنا؟ الرقم 3. إذا إيدي على نقطة البداية، أمشي مع النقاط. هاي عملت كرش وهاي كمان كرش، لأنه هو أكل 3 تفاحات وصار عنده كرشين. هاي كرش وهاي كمان كرش. إذا هذا الرقم 3. إذا تعلمنا الرقم 3. خططتوا معي؟ ننزل للتمرين اللي تحت. شايفينه؟ اكتب. التمرين ايش بده؟ اكتب. تعلمنا انه بالبداية لازم نخطط وبعدين نكتب. نخطط، نحط ايدنا على نقطة البداية، نمشي مع النقاط. لما مشيت مع النقاط طلع عندي الرقم 3. إذا عملت كرش وكمان كرش، صار عندي الرقم 3. نبدأ نكتب أنا وياكم. هاي إيدي على نقطة البداية، نعمل كرش وكمان كرش. شوفوا هيك، كرش وكمان كرش. هذا هو الرقم 3. هاي كرش كمان كرش، الرقم 3. هاي كرش وكمان كرش. بنكمل كل هذا المربع بنفس الطريقة. نخطط ونبدأ نكتب بالرقم 3. هيك بنكون حلينا هاي الصفحة. دربوا عليها وحلوها. صفحة رقم 28. ننتقل للصفحة اللي بعدها. راح تشوفوا هاي الصفحة. افتحوا كتابكم وشوفوا ايش مطلوب مني هاي الصفحة. نقرأ السؤال أنا وياكم ولون. بدنا نلون ايش؟ بدنا نلون الرقم 3. نشوف أول وحدة عندنا هو بادئ لنا بأي لون؟ نراجع الألوان باللون الأحمر. إذا أجيب اللون الأحمر وأجيب ألواني وأبدأ ألون بالرقم 3. هاي نبدأ نلون زي ما هو ملون بالرقم 3. وإحنا تعلمنا يا عالم الطيور إنه ألواننا تكون داخل الخط بنفس الاتجاه اللي بكتب منه. ما بنطلع برا الخطوط، وبنلون شوي شوي ونراجع الألوان نقرأها وإحنا بنلون. هذا الرقم 3 ملون بأي لون؟ إيش اسم هذا اللون؟ لون أحمر. ما اسم هذا اللون؟ لون الأحمر. طيب هاي الثانيين ما بدهم أي لون، إحنا بنختار اللون اللي بدنا إياه. نراجع اللون. إيش هذا اللون؟ هذا اللون أخضر. بدي ألون باللون الأخضر. ما اسم هذا اللون؟ أخضر. الرقم 3 باللون الأخضر. طيب نختار كمان لون. نراجع الألوان. إيش اسم هذا اللون يا عالم الطيور؟ أزرق. ممتاز. إذا هذا اللون أزرق. ما اسم هذا اللون؟ أزرق. إذا نلون هون الرقم 3 باللون الأزرق. طيب نختار كمان لون. ما اسم هذا اللون يا عالم الطيور؟ اللون الأصفر. ولون باللون الأصفر.
هيك بنكون تذكرنا الألوان ولونا الرقم 3 بألوان جميلة. طبعا انتوا ألوانكم جميلة مش طالعة برا، هيك بنكون لونا وتذكرنا الألوان. ننزل على التمرين اللي بعده. التمرين نقرأ السؤال، أعد وأكتب. بدنا نعد أنا وياكم ونكتب، بدنا نعد ونكتب. نبدأ نجيب قلمنا ونبلش نعد ونكتب. هون كم وردة عنا؟ طلعوا، بدي أعدهن أنا وياكم. بدي أعلمكم شغلة، لما نعد الإشي نحط عليه شحطة إنه عديناه عشان ما ننسى ونرجع نعده. يلا نعد 1 2. كم وردة عندي؟ 2. بس هون في الكتاب هم مخربطين وكاتبين 1، احنا بدنا نظبط لهم اياها عشان هم ناسيين. نحط نقطة بداية ونرمي قوس لأعلى، ننزل للسطر بنزحلق ونمشي ايد على السطر. إذا ظبطنا لهم اياها، هم كانوا ناسيين وكاتبين 1 مش شطورينهم. طيب نشوف المربع الثاني. فوق المربع في عنا كتاب. كم كتاب عنا؟ نعد 1. في عندي كتاب ثاني؟ لا، إذا أكتب الرقم 1. الرقم 1 عبارة عن عصاية، زي العصاية نعمل. طيب نعد النخلات هون، نبدأ أعد أنا وياكم، سمعوني صوتكم. 1 أعلى أعلى، 2 3. إذا عدينا 3 و3 هو رقمنا. كيف نكتبه؟ حكينا نعمل كاش وكمان كاش، هذا الرقم 3. طيب هون في عنا ببغاء، نعد كم واحدة في عنا؟ 1. في عنا واحدة ثانية؟ لا، إذا أكتب 1. نشوف هون كم مسطرة في عنا؟ نعدهم 1 2 3. كم مسطرة في عنا؟ 3. نكتب الرقم 3 اللي تعلمناه. هي كاش كمان كاش. نعد الأقلام، أسمع صوتكم عالي، يلا عدوا معي. 1 2 3. إذا كم قلم عنا؟ عنا 3. نكتب كمان الرقم 3. انتوا تدربتوا صرتوا تعرفوا تكتبوا لأنكم شطورين. طيب كم لمحة في عنا هون؟ نعدهم بصوت عالي. 1 2. إذا كم لمحة؟ 2. نكتب الرقم 2. 2 نشيط كثير، برمي قوس لأعلى وبنزل بخط مائل وبيلعب على الشارع وبزحلق. هذا الرقم 2. كم حقيبة في عنا؟ 1. كم حقيبة؟ 1. والواحد عبارة عن حصاد. إذا نكتب الرقم 1. بدي منكم أول تقرأوا الأرقام، تتدربوا عليها قراءة وكتابة، بعدين بنحل التمارين. وما تغلبوا ماما عشان أنتوا شطورين. حلوها وصوروها وابعثوا لي. يعطيكم العافية.